السلام عليكم سي المقدم، بغيت نسولك الله يجازيك بخير. جاني واحد ال message في التليفون وما فهمت شنو قالوا لي في هاد ال message هذا. فيه RMP، message فيه RMP RSI، هكا بحال هكا بالفرنسي. أهلا السي محمد، مرحبا. قرا لي هذا ال message هذا اللي جاك في التليفون نسمعو. واخا، مرحبا سي المقدم. ال message اللي مكتوب فيه: ندعوكم إلى تحيين بيانات أبنائكم في السجل الوطني للسكان الذين تجاوزوا سن 5 سنوات، وعليه يرجى اصطحابهم إلى مركز التسجيل التابع للمحل سكنكم. هذا الشيء اللي ما فهمت. دابا انا شنو كاين في هذا الشيء السي المقدم؟ الله يعطيك الخير، شرح لنا هذا الشيء. سي محمد، واش ما عقلتي من نهار تسجلتي، صورتي عينيك هنا في السجل الوطني ديال السكان؟ عقلتي فين تسجلتي وجبتي معاك الولد ديالك وقلتي لي عنده غير 3 سنين؟ ما صوروليش العدسة ديك الساعة حيت باقي صغير. دوز تسجل بالمعطيات ديالك، ب la carte، المسائل ديالك وكلشي. دابا فات 5 سنين، خصك تعاود تجيبو باش يتسجل بالعدسه ديالو. هاد الولد ديالك اللي كمل 5 سنين خصك تجيبو عاوتاني باش يصوروا ليه عينيه، وخصك تجيب معاك واحد les extraits ديالو، وتجيب معاك البطاقة الوطنية ديالك والكود ديالو اللي جاك في التليفون اول مره. مفهوم؟ بغيت نوصيك، راه هاد ال message اللي جاك ديال هاد الولد هذا باش يجي يتسجل بالعدسه ديالو، راه الا ما جيتيش كملتي هاد ال mise à jour راه غادي تقطع لك الدعم، لا انت لا الناس اللي جاهم هاد الميساجات. راه اللي ما دار التحيين ديال هاد ال message اللي جاكم راه ما عاديش غادي تقطع ليه الدعم. مفهوم؟ يلا سير توكل على الله، سي جيب الولد ديالك باش نصور ليه العدسة ديالو ونديرو ليه التحيين ديالو. يلا الله يوفق ان شاء الله. دابا سنقدم الوثائق اللي قلتي لي اللي خصني نجيب باش ندير التحيين لولدي باش يصور لي عينيه. خصني نجيب، قلتي لي، les extraits والبطاقه الوطنية ديالي والكود ديال الولد ديالي اللي جاني اول مرة في التليفون، ياك؟ واخا، كنشكرك. محمد، شتك كتخمم، ياك لاباس؟ لقيتيني يا سعاد كان نخمم في سفيان، خصني نديه المقاطعة باش يديروا ليه واحد التحيين باش يصوروا ليه عينيه، بحال داكشي درنا انا وياك ديك الساعة. صور لك عينيك وصور لي عينيا. حتى دابا سفيان ولدنا خص حتى هو يصور لي عيني، حيت ديك الساعة باقي صغير. دابا راه كمل 5 سنين، خصنا نديوه للمقاطعة باش يصوروا ليه عينيه دابا حيت كمل 5 سنين. ايوا هادشي اللي قال المقدم خصنا نمشي نديروه، حيت قال لي المقدم الا ما درنا هادشي راه غادي يقطعوا لينا الدعم ديال هاد 10,000 ريال اللي كنشدو كل شهر. ايوا هادشي اللي عطا الله، نمشي نديه دابا يديروا لي هاد ال mise à jour. اويلي، ياك تسجل وجا الكود؟ ايوا باز لهاد الناس هادو، قالوا كاع مسالي راسهم، قالوا كاع حتى الناس مسالين راسهم. السؤال، واش خصني دابا نعاود نشرح لك ولا شنو؟ عرفتي ديري؟ دخلي اليوتيوب عندي وعاودي سمعي شنو قلت لك، وعندك تنسي ما ديري j'aime وديري حتى الاشتراك. واش انا نعاود لك نشرح لك؟ سيري دخلي اليوتيوب وديري j'aime واستافدي شنو قلت لك قبل. الرضاعة. ايوا شكرا سي مقدم اللي سجلتي لي ولدي وعاونتيني في داك ال message اللي ما فهمتش اللي جاني في التليفون ديال داك التحيين. كنشكرك سي المقدم، الله يكثر من مثالك واسمح لينا على الوقت اللي شدينا لك من وقتك، الله يعطيك الخير. هذا واجب السي محمد، كاع ما تقولش هكاك، حنا هنا في خدمة الوطن وفي خدمة المواطن، واللي جا مرحبا به، واللي ما عرف شي حاجة نوريو ليه. ايوا مرحبا بك السي محمد، مرحبا بك، وحتى انت الله يكثر من مثالك.